حمودي، روح اختل بالبرميل. إيه. راح ادز يوسف على البرميل وصيح بوجهه. خاف ينجلط. لا لا، من نحتاجها، هي فترة وتعدي. ها ابو الجيس، الامور تمام؟ تمام، بس خاف يقتلني. يمي مالك لازم. اختل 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 اختل. يوسف، يوسف، تعال ركض. اركض، تعال جيب ذاك البرميل، خلينا نشد على المبردة. ماشي. والله سحلت سنون سحل. والله انتوا لا تخافون، اذا ما سويتوا بيا سكر يعني سوى مقالب المايه، ما سويت بيا مقلب ونجحت. وانت كبرك تصير اللي بعمرك متزوج وعنده 6 جهال، شنو هالشكل الخاوس؟ oh my God يا boys، والله عبالي برميل انفجر علي.